يلا يابا، من جنجل المايك عمكم الدوشكي الحلبي، قائد قوات 911 يا بعد عمر حراس القلعة. اليوم نجيكم على اخت اخوها الحيوان اللي مسميني بروح كس اخته هذا الزعيم الحسكاوي، وهاي الضربة العيون ولد امي ابو احمد السوري. والله لا اشحت كس اختك بالله يا خل مليوك. تعال هنا تعال، انت قاعد تقمز يا خل مليوك وانت عجي ما عبرك لازم. كنستك 4 دسات انت هذول العجاوين تبعاتك يا خل مليوك، انا تستجر ترد لك ايه يا ربي حبة اختك استلم. يلا ولك اخو المليوك الزعيم العسكاوي، راح افقس اختك وخلينيك علاوي، راح انيك اختك يا اخو المليوك وخلي كس اختك على زبي باوي، راح انيك اختك بزب علاوي، نايك اختك وضاربها بالزب التاني، راح انيك اختك يا اخو المليوك وخلي كس اختك على زبي بلعاوي، لك اخو القحبة. يلا صعد لك اخو بلعة ام العيورة صعد. اليوم يا الزعيم الحسكاوي نانيك امك وطعنيها البز، رحانيك امك وش تقول لك طيز اختك من النص، راح اخلي كس اختك يقرط مثل الفصاخ خليك. يلا ولك بدك تثبت انا المرة ما غبيها رحمة. اليوم نرجع نضرب عليكم مثل الرصاصة، خلي بنات الحسكة تحت زبي تخاصة، خلي اختك يا اخو بلعت المصاص تجي ترضع على العيار وما تقول شو هذا مثل رصاص رصاص مدري ولا اقول علبة اللي قال لي انا واللي شلت اختك يا اخو المنيو كتب لي. يلا ولك اخو ليك، اليوم اضرب اختك كده لاني اضرب الجحش، اخلي قس اختك تحت زبي الوحش، انا معروف لما انا اضرب ضربات مثل الوحش. اخو ليك، اليوم الضربة ما بيها الا 3 و4، اخلي قس اختك تحت زبي ينباع بكس اختك اخو منيوكه.